لو هو مش symmetrical، مش symmetrical يعني أعقد حاجة ممكن تكون مثلا حاجة شبه ازاي كده. تمام، مثلا وعايزين نعمل لها روف، curved roof. اوكي، احنا نحتاج نفتح السايت، نحتاج نفتح 3D و level 2. تمام، هنفتح massing and site in place mass. اوكي وهنروح نعمل reference plane، نخلي reference plane الاتجاه ده مثلا نسميها A، نروح على north south elevation مثلا، وبعدها نعمل spline. اوكي east، اوكي اي حاجة، وخلينا بس نعمل spline. هو ليه مش باين؟ ثانية واحدة. مش مشكلة، هو مش باين عشان view options، بس مش مشكلة، احنا معانا اهو. لو عايزين نحركه كده شوية نعمل له create form، ندوس نشد، نمسح اي حاجة ملهاش لازمة، وبعدها ممكن من 3D نفسه الخطوط دي بصعوبتها نعمل لها pick. بس احنا عشان ننجز هنروح على level 2 وهنعمل خط في النص كده نشد بيه نص البلان، وبعدين هنعمل select بقى نعمل TR. بس في حاجة غلط، احنا عايزين نعمل للجزء اللي بره ده تريم مش للجزء اللي جوه، فهنعمل SL، نقطع الجزء ده من النص SL TR، نروح عاملين بقى ايه كده، يبان ده كلهم نقط زرقاء من جوه ابيض، بس لو نقط زرقاء من جوه ازرق يبقى في حاجة غلط، لازم اللاين يتوصل صح، تشد اللاين عشان يوصل، تشد البوينت عشان توصل للبوينت. 2 points اكيد بعيد عن بعض شوية. اوكي كده خلص void. لو عندنا مشكلة هنا نعمل تاب تاب تاب، شد الفويد شوية. عندنا مشكلة هنا، تاب تاب تاب، شد الفويد شوية. تمام، لسه في مشكلة، سبحان الله. اوكي مش فاهم ايه ده. اوكي الفويد مش نازل لتحت كويس. تمام نايس. نفس الكلام من الناحية التانية برضو، نروح عند level 2 نعمل select. ممكن في ال 3D نعمل select برضو للميدل لاين ده ونكمل على أساسه، يعني اللي هو كده، وبعدين نختار ال outer lines اللي هنا دول، وبعدين هنلاقي إن مفيش trim and extend، ولا فيه؟ ثانية كده نشوف، لأ ده فيه TR تحت اهو. لو مفيش trim and extend، لو مش بتبان خالص، هنشد اللاين بنفسنا وهنوصله، هنلاقي هنا بعد ما نوصله نقطة كده، المربع الزهري ده، بس أول ما ندوس كده المفروض ما يبانش أي نقطة زرقاء غامق من جوه، وبعدين ندوس void form، وزي ما عرفنا لو ما ظبطتش cut ده و finish mass roof by face. تمام، warm roof concrete create roof. ممكن نمسح الماس دي، او لو مش لاقيين هندوس كده check none، ندوس على الماس delete، بعد كده select all walls attach top، وبس.
بالتوفيق.